السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المفيد en mathématiques de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui nous avons une nouvelle leçon intitulée la multiplication et la division des nombres décimaux relatifs. Donc بالنسبة لهاد la leçon حنايا donc déjà بدينا هاد الدرس ديال les nombres entiers relatifs. تعرفنا على لي نومبر اونتيي ريلاتيف، درنا لا كومباريزون تاع هاد لي نومبر، ثم درنا l'addition et la soustraction. Aujourd'hui, on va commencer la multiplication et la division، يعني غنقوموا بعملية الضرب والقسمة تاع هاد الأعداد. Donc on va commencer comme tout d'abord par هاد le diagnostic اللي هو عبارة عن كيس سي ام. On va choisir la bonne réponse. Donc, هنايا عندنا l'opposé de moins 6 est égal à، يعني المقابل ديال moins 6. كاين دابا في الرياضيات كاين عندنا المقابل وكاين عندنا المقلوب، فخصنا نفرقوا بين المقابل والمقلوب. إذا المقابل هو العدد إلا كان عنده موان المقابل ديالو كيكون سون لو سيني موان، ولا إلا كان ما كانش عندنا لو موان كان المقابل ديالو افيك لو سيني موان، وبالتالي لوبوزي نتاع هاد لو نومبر سي 6. اما هذا هو المقلوب سي لانفيرس، هذا ça n'a rien à voir avec هذا لوبوزي دو لانفيرس، هذا لوبوزي دو لانفيرس، يعني هاد العدد درنا ليه لوبوزي ومن بعد درنا ليه لانفيرس ولا لانفيرس دو لوبوزي. Donc, on a la deuxième proposition, on a moins 3,4 plus 2,4 est égal. إذا هنا déjà هادشي طرقنا ليه في الدرس ديال l'addition et la soustraction des nombres entiers relatifs. Donc عندنا غناخدو لو سيني موان، كلهم فيهم لو سيني موان، ولكن غنديرو لا ديفيرونس. علاش؟ لأن عندنا دو سين ديفيرون. مادام عندنا جوج ديال لي سيني ديفيرون، دونك غنديرو 3,4 مقسوم على 2,4 تعطينا موان، دونك موان 1. دونك لو سينيا حنا اتفقنا بان لو موان، ولكن خصنا نديرو لا ديفيرونس وما نديروش حاجه اخرى. دونك لا بروبوزيسيون سويفونت 4,8 موان 2,2. هنايا هادي غادي نرجعوها بلس، غادي تولي تعطينا 4,8 بلس 2,2، وهذه ديجا كنعرفوها بطبيعة الحال سي إتيكالا 7، حيت 2 بلس 4 إتيكالا 6، وهادو جوج ديال الأعشار غيعطيونا دونك لا سوم سي 7. 5 fois 4 moins 2 est égal. Donc 4 moins 2 est égal à combien? Est égal à 2. دائما الأسبقية لي بارونتيز. 2 fois 5 est égal à 10. دونك بالنسبة لهادي موان 3 بلس موان 3 بلس موان 3 بلس موان 3 بلس موان 3 غناخدو لو سيني موان. غاديش نطبقو حنا داكشي اللي غادي نشوفو اليوم، غاديش نطبقو بان غنديرو ليها موان 3 فوا 5، لان هادي بحال اللي حنا هاد الحاجه مازال ما كنعرفوهاش. غادي نطبقو داكشي اللي شفنا في لاديسيون. غناخدو لو سيني موان، علاش؟ لان كلهم سون دي نومبر نيجاتيف، وغادي نجمعو لي 3. 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 5 fois est égal à moins 4. Donc le résultat, c'est moins 15. Le produit 4 fois 9 est égal. إذن هذه ديجا شفناها، ديجا شفناها في الابتدائي. 4 fois 9 c'est quoi؟ هي 4 ديال التسعودات. 4 fois 9 يعني 4 ديال لي 9. إذن 4 ديال لي 9 c'est 9 plus 9 plus 9 plus 9 4 fois. دونك هذه، ولكن كيمكن تكون شي وحده ريزولتا، اذا حتى وحده ما كتساوي هاد الريزولتا هادي، وبالتالي الحاله الوحيده اللي عندنا هي هذه. لو كوسيون هو قسمه خارج. 2 90 بار 21 est égal. هنا الا درنا واحد اختزال، اذا 90 sur 21 غادي نقسمو هنا سور 3 وغادي نقسمو هنا سور 3. هنا غتعطينا 30 وهنا غتعطينا 7. دونك هذه هي لا بون ريبونس.
هادي إلا درنا عملية حسابية نشوفو ربما حتى هي تكون صحيحة، سي بوسيبل. دونك غادي نديرو 30 نقسموها على 7. 30 دونك 30 مقسومة على 7، إذا كتعطينا 4.285، ولكن هذا ما كتساويهاش اكزاكتومون، هذا بتفريط، وبالتالي ما غاديش ناخدوها. هذه بار ديفو صحيحة، ولكن باش تساويها اكزاكتومون لا. دونك اون باس على لا باج سويفونت، وهي لا باج دو ديكوفيرت. هذا الحصة ديال لا ديكوفيرت كنكتشفوا فيها الدرس الجديد اللي هو كيتعلق بلا ملتيبليكاسيون الى ديفيزيون ديال لي نومبر اونتيي ريلاتيف. دونك غادي نمشيو اكتيفيتي بار اكتيفيتي جوسكا لا فان ديال هاد لاباج. دونك لاكتيفيتي نيميرو 1 غادي نتحدثوا فيها على لا ملتيبليكاسيون ديال لي نومبر اونتيي ريلاتيف. دونك اون فا كومونسي بار برومييرمون calculer moins 6 plus moins 6 plus moins 6 4 fois. دونك غادي نطبقوا عليها داكشي اللي كنعرف. دونك هنا عندنا moins 6 plus moins 6 plus moins 6 plus moins 6. إذا هادي شنو عندنا؟ بيسك عندنا كلهم سوسون دي نومبر نيجاتيف، سوسون دي نومبر نيجاتيف، غادي ناخدو لو سيني موا وغنجمعو. عندنا 6 زائد 6 كتعطي 12، 12 و 12 24. دونك الريزولتا سي موان 24. هادشي ديجا شفناه في لاديسيون. دونك دابا غادي نمشيو لبوتي بي، اون ديدوير 4 فوا موان 6. إذا دابا حنا ديجا حسبنا هادي وعطاتنا موان 24. هنا قالوا لي استنتج شنو كتساوي 4 مضروبة في موان 6. إذا هنايا عندي 4 ديال لي موان 6، عندنا 4 ديال لي موان 6، 4 ديال الحدود، 4 ديال لي موان 6، سيتادير أن 4 فوا موان 6 إيت إيكالا موان 24. ومن هنا غادي نستنتج واحد الخاصية غادي نبقى نستعملها. دابا هاد التمرين الهدف منه هو أنهم كيعلمونا مرة أخرى إلا لقينا موان 6 بلس موان 6 بلس موان 6 10 هادو مرات غادي نطبقو عليها 10 فوا موان 6. إذا هذا هو الهدف من هاد لاكتيفيتي. لاكتيفيتي الاكتيفيتي ماشي اكزيرسيس، اكتيفيتي كتخليك تاخد واحد لا نوسيون جديده، une nouvelle notion. Donc calculer de la même manière 5 fois moins 2. دابا انا من خلال هاد الشيء اللي شفت في A و B عندي 5 فوا موان 2. واش غادي نحط ونكتب موان 2 بلس موان 2 بلس موان 2 بلس موان 2 5 فوا؟ لا، ديجا انا تعلمت هنايا بان شنو خصني ندير. كناخد لو سيني موا، يعني هنايا خدينا لو سيني موا وضربنا 6 فوا 4 وعطات 24. اذا لا ميم شوز هنايا غادي ناخدو لو سيني موا ونضرب 5 فوا 2 تعطيني 10. دونك الريزولتا سي موان 10. دو لا ميم مانيير غادي نحسبو 3 فوا موان 7. غادي ناخد لو سيني موا وغادي نضرب 3 فوا 7 وتعطيني موان 21. اذا هادشي كنا كنعرفوه بالنسبه لي نومبر كي سون بوزيتيف، ولكن دابا دخلناه حتى في لي نومبر نيجاتيف. دونك غادي نمشيو لدوزيامون. شنو غادي عاوتاني غادي يعطيونا دابا هادي اللي شفناها في ليكزيرسيس نيميرو 1 صافي اون فا ليتيليزي، خصنا نوظفوها. واحد الحاجه تعلمتيها في لاكتيفيتي صافي كتولي عندك خصك تبقى تطبقها. دونك غنمشيو دوزيامون مونطري كو. دونك عندنا دوزيامون 1 A montrer que 1,5 fois moins 2 plus 1,5 fois 2 est égal à 1,5 fois moins 2 plus 2. Donc il y a 1,5 fois moins 2 plus 1,5 fois 2. 1,5 fois 2 est égal. Donc هنا ننطلقوا من هذه ونحاولوا نوصلوا لهذه. اذا هنايا شنو غنطبقوا؟ حنا شنو كنعرفوا بان الضرب
il est distributif il est دونك كنعرفوا بان الضرب توزيعي توزيعي على الجمع وعلى الطرح. اذا هنايا كنشوفوا بان ديستريبيتيف دونك هنايا ولا ديستريبيتيف دونك عندنا 1.5 فوا غادي نفتح قوس وغادي نحط هنا موان 2 بلس 2. دونك شنو غادي تعطينا هاد الاقواس هادو اون بو لي سيبريمي وغادي تعطينا 1.5 فوا موان 2 بلس 2. دونك طبقنا كيسكون ا اوتيليزي on a utilisé la distributivité. هذه la distributivité طرقنا ليها في الدروس السابقة. دابا ب on déduire 1.5 fois moins 2. دابا من خلال هذا الشيء هذا غادي نستنتجو شنو كتساوي 1.5 moins 2. كيفاش؟ عندنا 1.5 fois moins 2 plus 1.5 fois 2. شنو لقيناها كتساوي؟ كتساوي 1.5 moins 2 plus 2 est égal à 0. لأن moins 2 plus 2 est égal à 0. 0 fois 1.5 est égal à 0. يعني أن 1.5 fois moins 2 plus 1.5 fois 2 est égal à 0. نرجعو هذه الطرف الآخر شنو غتعطينا؟ 1.5 fois moins 2 est égal moins 1.5 fois 2. وهذه هي ديدوير. دونك اون ديدوير. دونك لاحظتوا شنو كتساوي؟ يعني هاد لو سيني موان اللي كان عندي اونتر بارونتيز خرجتو خارج لا. دونك وقتاش ما كانت عندي بحال هادي غادي نحولها بحال هادي. دونك هذا هو هذه هي لا نوسيون الثانيه. كالكولي دو لا ميم مانيير. دابا غادي نحسب بنفس الطريقه. غادي نطبق هادشي. شنو خصني نحسب؟ 2.3 فوا موان 4. شنو غنطبق عليها؟ نطبق عليها هادي. غادي نخرج لو سيني موان. هاد لو سيني موان اللي كان اونتر بارونتيز غادي نخرجو وغادي ندير لا ملتيبليكاسيون اونتر 2.3 فوا 4. لان لو بروبليم هنا شنو هو ان عندي الاشارات تلقاو ليا ديال لا ملتيبليكاسيون افيك لو سيني موان. وهذا الشيء ما تعودناش كنشوفوه في الابتدائي في السادسه ابتدائي وهبط لتحت. دونك سكيفي هنا وقتاش ما لقيتي بحال هاد لوبيراسيون غادي تحولها هكذا. ها انت دابا لان هنا حكمت الاشاره. لان شنو الجديد في الدروس ديال الاعدادي هو لو سيني. انا حرجت لو سيني. اذا بقى لي ندير هذه كنعرفها. 4 نضربها في 3 كتعطيني 12. نحتفظ بواحد 4 في 2 8 9 وندير الفاصله. فوالا لو ريزولتا. اذا لو انه ما كانش عندنا هاد لو سيني موا واش غادي يكون عندنا بروبليم؟ لا. دابا لو سيني موا هو الجديد. هادشي دابا اللي بغاو يوريو لينا في هاد لاكتيفيتي بيان سور. دونك عندنا 4.7 multiplié par moins 1.3. اذا شنو هو لو بروبليم؟ هو عندي لو سيني موان هنا اونتر بارونتيز. اذا شنو غادي ندير؟ غادي نخرجو هو يعني لو ريزولتا دو بوين دو في سيني. النتيجه على مستوى الاشاره هي الموان ديال هاد لا ملتيبليكاسيون. ومن بعد جو في ملتيبليي 4.7 في 1.3. هذه كيمكن نستعمل فيها لا كالكولاتريس الا ما بغيتش نحسبها. النتيجه عندي فيها لو سيني موان. دابا لو سيني ما بقاش عندي فيه مشكل. غادي ندير 4.7 وغنضربها في 1.3 ونحط النتيجه 6.1. فوالا. دونك هذا هو هادشي اللي في هذا دوزيامون هذا هو الجديد. دونك غادي نمشيو للتروازيامون. كالكولي. هادي دابا واش نقدر نكالكوليها؟ وي. علاش؟ هنا عندي التبادليه. قبيله كان عندي العدد اللي ما فيهش لو سينيموا هو الاول والعدد اللي فيه لو سينيموا هو الثاني. هنا درنا التبادل. حنا كنعرفوا بان الضرب الي تبادلي. الضرب تبادلي. دونك هنايا تروازيامون
عندنا بغينا نحسبوا هذه، عندنا موان 8 فوا 2. شنو غادي ندير؟ انا كنعرف نحسب مثلا غير 2 فوا موان 8، اذا غندير التبادليه نتاع الضرب. هذه موان 8 فوا 2 ايتيغالا 2 فوا موان 8. علاش؟ لان طبقت فيها التبادليه. وهذه واش نقدر نحسبها؟ نعم، لان شفتها في ليكزيرسيس بريسيدون. اذا شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا كوم ريزولتا دو سيني موان، وغادي نضرب 2 فوا 8، دونك غتعطينا موان 16. calculer de deux façons différentes. هذه خصنا نحسبوها بجوج طرق مختلفة. دونك الطريقة الأولى هو غادي نطبق بطبيعة الحال الطرق هما جوج، كاين لا ديستريبيتيفيتي. إذا عندنا الأولى غادي نحسبو ديريكت، عندنا موان 8 فوا كروشي 2 بلس موان 2، وعندنا موان 8 فوا 2 بلس موان 2. إذا الطريقة الأولى هو غادي نسبق من لاديسيون. الطريقة الثانية غادي نوزع، جو في ديستريبيي هنايا. إذا نجاوبو على هادي، نشوف شنو تعطينا كوم ريزولتا. إذا عندنا موان 8 فوا هادو سو سون دي نومبر اوبوزي، شنو غيعطينا في الريزولتا؟ زيرو، سيتادير كو لو ريزولتا فينال سي زيرو. هادي لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود هنايا on va distribuer, c'est-à-dire غناخدو لو نومبر 8 موان 8 غادي نضربوه فوا 2 بلس موان 8 فوا موان 2. وهنايا لاحظتوا عطاونا موان 8 فوا 2. هاهي سبقوها هنايا لان عرفونا غادي نحتاجوها. اذا هادي غادي نطبق عليها داك الشيء اللي شفنا قبل لحظات. غندير التبادليه 2 فوا موان 8 بلس هنايا غادي تعطينا. هنا غادي نلقاو واحد الحاجه جديده، بانه حنا مولفين كنلقاو غير وحده فيها الموان، ولكن دابا لقينا جوج ديال لي سيني موان. دونك جوج لي سيني موان غيعطيونا لو سيني بلس، سكيفي ان هنا غتعطينا 8 فوا 2. غادي يمشي لو سيني موان مع لو سيني موان. هنايا غتعطينا موان 2 فوا 8، وهادي 2 فوا 8. هادي غتعطينا موان 16 وهادي بلس 16. موان 16 بلس 16 ايتيغال 0. بالتالي حصلنا على لو ميم ريزولتا دو مانيير ديفيرونت. ولقينا شي حاجه جديده هي هادي. فاش يكونوا عندنا جوج لي سيني موان غادي نشوفوها بيان سور في لي زيكزيرسيس اللي جايين. دونك فوالا بالنسبه لهادي غادي نمشيو اون ديدوير لو ريزولتا 2. دونك فوالا. دونك هنا باش نعرفوا هادي منين جات غادي ناخدو هادي. دابا هادي لقيناها. دونك عندنا موان 8 فوا 2 بلس موان 2 شنو كتساوي؟ كتساوي زيرو. نديرو لا ديستريبيتيفيتي. عندنا موان 8 فوا 2 بلس موان 8 فوا موان 2 ايتيغال زيرو. هادي نرجعوها لوطر كوتي، هادي نرجعوها للطرف الاخر. اذا عندنا موان 8 فوا موان 2 ايتيغال 8 فوا 2. اذا هادشي اللي قلت لكم في هاد اللحظه هادي. واخا نورمالمون ما خصنيش نسبق الاحداث، ولكن انا سبقت الاحداث. هادي وقتاش هما كانوا عندنا جوج ديال لي سيني موان كيعطيونا في الريزولتا بلس. اذا دابا في هاد ليكزيرسيس 1 2 و 3 تعلمنا جوج حوايج. الا كانوا عندنا جوج ديال لي نومبر كي سون بوزيتيف، جوج لي نومبر واحد نيجاتيف واحد بوزيتيف، الريزولتا كتكون نيجاتيف. وإلا كانوا عندنا جوج لي نومبر نيجاتيف الريزولتا كتكون بوزيتيف. هادي غتعطينا 16 بيان سور. لأن اللي مركزين عليه دابا لو ماكسيموم بوسيبل هو لو سيني كالكولي دو لا ميم مانيير. إذا دابا هادي واش نقدر نحسبها؟ بيان سور. دونك عندي موان 3 فوا موان 5. عندي هنا ملتيبليكاسيون ديال جوج ديال لي نومبر نيجاتيف. إذا الريزولتا شنو غتكون؟ بوزيتيف. وغادي نضرب 3 فوا 5 غتعطيني 15. ولو سيني بلس كيما كنقول لكم دائما في البدايه اون بو لو سوبريمي.
وهكذا غتعطينا 15. لا ميم مانيير هنا عندنا موان 7 سي ان نومبر نيجاتيف ديسيمال فوا موان 4 كذلك نيجاتيف. بما ان هاد جوج لي نومبر سون نيجاتيف اذا الريزولتا غادي تكون بوزيتيف وغندير لا ملتيبليكاسيون اونتر 7 اي 4 وغتعطينا شحال 28. ولو سيني بلس دائما كما انا كنكتبو ونحيدو غير باش نقول لكم بان كان تما واحد لو سيني بلس اي اون سوبريمي. دونك هذا بالنسبه لهاد ليكزيرسيس. هذا الخلاصه نتاع هاد ليكزيرسيس شنو هو؟ ثلاثه ديال الامور. الا كانت عندي مثلا موان 4 بلس موان 4 بلس موان 4 بلس موان 4 اتسيتيرا، مثلا 5 فوا موان 4 كيمكن نحسبها مباشره 5 فوا موان 4. هذه الحاجه الاولى اللي استفدنا في هذا لاكتيفيتي. الحاجه الثانيه، الا عندي جوج ديال لي نومبر واحد بوزيتيف والاخر نيجاتيف، الريزولتا كتكون نيجاتيف وكندير لا ملتيبليكاسيون اونتر 2 و 5 كتعطيني موان 10. هذه الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه، الا كانوا عندي جوج ديال لي نومبر بجوجهم نيجاتيف كناخذ لو سيني بلس وكنضرب كتعطيني 10. دونك هادو هما هادشي اللي وراو لينا في 1 و 2 و 3. دابا هنا في لي زاكتيفيتي كنصنعوا لي ريغل، كنخلقوا الخصائص وكذلك القواعد ديال هذا الدرس هذا. دونك غنمشيو لاكتيفيتي نيميرو 2 غادي نخدموا على لا ديفيزيون. قبيله خدمنا على لا ملتيبليكاسيون، دابا غادي نخدموا على لا ديفيزيون. دونك لا ديفيزيون غادي نخرجوا خصائص من لا ديفيزيون. Premièrement, Amine et Mriem décident de se poser des devinettes. يعني امين ومريم غادي يعطيو تخمينات، كل واحد غادي يطرح كيستيون على الاخر والاخر خصو يجاوب. امين trouve un nombre qui multiplié par 9 donne 63. يعني امين قال لمريم بان غتعطيني واحد العدد الا ضربناه في 9 غيعطي 63. مريم فاسيل جو كوني لي طابل دو ملتيبليكاسيون، قالت ليه بيان سور انا كنعرف جدول الضرب. Formule une réponse probable de Mriem qui donne le nombre demandé par Amine. واش ما كاينش شي طريقه اخرى اللي غادي نستعملوها باش نلقاو لو نومبر ديال امين؟ دونك كيس كون فا اوتيليزي. دونك شنو قالت ليه؟ قال ليها امين، قال ليها عندنا واحد لو نومبر اون فا ملتيبليي بار 9 غادي يعطينا شحال 63. اذا هاد لو نومبر اللي كنقلبوا عليه تيغالا كومبيان بطريقه اخرى غادي يساوي 63 سور 9. دونك حنا غنمشيو في اتجاه، هي مشات في اتجاه لا ملتيبليكاسيون، حنا غنمشيو في اتجاه ديال القسمه. بيان سور هنايا الريزولتا هو 7. دونك سي 7. فورمول، دونك درنا لا فورمول د لا ريبونس. مريم ا طون تور هي غتعطيه لا دوفينيت. donne-moi un nombre qui multiplié par 7 donne moins 56. Amine est resté muet. إذا هنايا أمين بقى كيتعجب، بقى زيزون كما كنقولوا. إذا ما لقى ما يقول. علاش؟ لأن عطاتو شي حاجة اللي ما كايناش في لا طابل دو ملتيبليكاسيون. كان كيتسنى حتى هو يجاوبها، يقول ليها أودي راه سي فاسيل جو كوني لي طابل دو ملتيبليكاسيون، ولكن هو عطاتو موان. دونك ريبون à la place d'Amine par un raisonnement donnant le nombre demandé. دونك هنايا غادي نجاوبو في بلاصة أمين. إذا شنو غادي ندير؟ إذا شنو السؤال ديال مريم؟ un nombre multiplié par 7 donne moins 56. إذا هاد لو نومبر هذا نسميوه ان بي ار او. هاد لو نومبر اللي مضروب في 7 كيعطينا قي 56 كيمكن نلقاوه بهاد الطريقة هادي. دونك هو موان 56 ديفيزي بار 7. وهنايا بطبيعة الحال غادي نطيحو في البروبليم اللي شفناه قبيله فاش حضر لينا الموان في ليكزيرسيس نيميرو 1 في لاكتيفيتي الاولى. اذا كيفاش نتعاملوا مع هاد لو سيني موان؟ اذا بيان سور هاد لو سيني موان غنخرجوه كيما قبيله خرجناه وعزلناه على لي دو نومبر في لا ملتيبليكاسيون.
لان دائما خصنا نعرفوا بان لا ملتيبليكاسيون سي لا ميم شوز كو لا ديفيزيون، عندهم تقريبا ميم خصائص. دونك هنا وبالتالي غادي نخرجوا هاد لو نومبر وغنحطوا لو سيني موان كوم ريزولتا. كيبقى لينا اننا نحسبوا 56 على 7 وبالتالي غتعطينا موان 8. اذا البروبليم اللي شنو اللي خلى سميتو مريم اولا امين غيست ميو، هاد لو سيني موان هو ما متعودش انه كيلقى في لا طابل دو ملتيبليكاسيون واحد لو سيني موان. اذا هاد لو سيني موان الى ديرونجي، وبالتالي هاد لو سيني موان حنا عزلناه وحنا عرفنا كيفاش نتعاملوا معاه. دونك ندوزو لا كيسيون سيفونت ا ليد دو ميم ريزونمون. اذا بنفس لو ريزونمون اللي درنا دابا غنجاوبوا على هاد لا كيسيون. اذا هنايا عندنا بنفس الطريقه عندنا 42 سور موان 6. الا قال لك شي واحد اودي حسب ليا 42 سور 6 راك كتعرفها، ولكن الا قال لك 42 سور موان 6 غتبقى عاوتاني مية. سكيفي انه شنو خصنا نديرو؟ هاد لو سيني موان غنطلعوه الفوق مع السطر. دونك 42 هاد لو سيني موان غيبقى هكا، حيت هذا الي بوزيتيف وهذا نيجاتيف. دونك حنا عزلنا لو سيني موان وغنتعاملوا مع هادو غنحسبوها، وفي النهايه الريزولتا ديال يعني دابا لو سيني حنا عرفنا الريزولتا نتاعو، بقالنا الريزولتا نتاع هاد لا ديفيزيون 42 الا قسمناها على 6 كتعطينا 7. دونك هذه هي الطريقه. لاحظوا هنايا عاوتاني هنايا امين ماشي غيبقى 100، غيبقى 100 دو فوا، حيت غادي يلقى جوج ديال لي نومبر نيجاتيف موان 45 سور موان 8. اذا هنايا غنستعملوا المماثله. انا دابا شنو استعملت هنا؟ المماثله. داكشي اللي شفنا في الضرب، ما طبق على الضرب يطبق على القسمه. عندنا هادو جوج ديال لي نومبر نيجاتيف، عندنا جوج ديال لي سيني موان عطاتنا ان ريزولتا بوزيتيف. كذلك بالنسبه لا ديفيزيون، عندنا جوج لي سيني موان في البسط والمقام، الريزولتا غتكون بوزيتيف. وإلا كانوا عندنا غير واحد الريزولتا نيجاتيف، وإلا كان واحد الفوق او لا غير واحد لتحت الريزولتا نيجاتيف. دونك هذا هو اللي بغينا بطريقه المماثله مع لا ملتيبليكاسيون. دونك دابا كيبقى لينا اننا نحسبوا 45 على 8. 45 على 8 جاو يديروا 45 على 9 وداروا 45 على 8. سي با غراف، حنا نشوفوا واش غتعطينا عدد مضبوط. 45 على 8 ماشي مشكل، عطاتنا عدد مزيان. دونك هذاك البليس كما قلنا كنحيدوه في البدايه تعطينا 5.625. دونك شنو غادي نستنتجو هنايا؟ كما شفنا في الضرب. دونك في الضرب شنو قلنا؟ الا كان عندي موان 4 فوا 2 كتعطيني موان 8. حتى القسمه الا عندي موان 4 سور 2 كتعطيني موان 2، الريزولتا موان. او لا 4 سور موان 2 كتعطيني كذلك موان 2، لان لي نومبر بجوج اللي عندي ils sont de différents سيني. الا كان عندنا لو ميم سيني مثلا موان 5 فوا موان 6 كتعطينا 30. حتى هنايا الا كانت عندنا مثلا اولا غنديرو مثلا كانت عندنا موان 30 سور موان 5 بجوجهم نيجاتيف، اذا الريزولتا غتكون بوزيتيف وبالتالي غتعطينا 30 سور 5 سيتادير 6. هذا هو اللي استنتجناه في هاد جوج ديال لي زاكتيفيتي. دونك اون باس لاكتيفيتي 3. on considère le nombre. دونك لاحظوا دابا غادي يكثروا عندنا الاعداد. قبيله كيتعاملوا لينا غير بجوج اعداد، واحد في البسط واحد في المقام، جوج عوامل. دابا لا، دابا عطاونا واحد لوكا جينيرال، يعني خصنا جينيراليزيو هاد الشيء هذا اللي شفنا في الاكتيفيتي 2 et 1. on considère هاد لو نومبر. quel est le signe du numérateur de A؟ اذا السؤال شنو هو لو سيني ريزولتا نتاع هاد لو نيميراتور؟ شنو هو لو سيني نتاع؟ الا استعملنا لاكتيفيتي نيميرو 1 كانوا عندنا جوج لي سيني عارفين كيفاش كنتعاملوا معاهم، ولكن هنا كيفاش غادي نديرو؟ اذا هنا
غادي نطبقوا واحد لا ريغل. هادو بجوج شنو غادي يعطيونا؟ هادو بجوج. دونك هنا عندنا غناخدو غير لو نيميراتور. عندنا موان 7 فوا موان 4 فوا 5 فوا موان 3. هادو بجوج غادي نتعاملوا معاهم على حده. عندنا هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف، اذا الريزولطا نتاع هادو بجوج شنو غادي تكون؟ غتعطينا ان نومبر بوزيتيف، يعني غادي نسوبريميو لي موا، غتعطينا 7 فوا 4 فوا 5 فوا موان 3. هاد العدد الا حسبناه كله 7 فوا 4 فوا 5، دونك 7 فوا 4 فوا 5، إذن كيعطينا 140 فوا موان 3. إذا شنو هو الريزولتا في لو سيني؟ في لو سيني عندنا هذا بوزيتيف هذا نيجاتيف، إذا لو سيني نيجاتيف، إذا غتعطينا موان 140 فوا 3، وهنايا غادي تعطينا موان 420. هما مطلبوش منا نحسبو، ولكن حنا ليسونسيال هنا هو أننا لو ريزولتا سي ان سيني موان. ولكن دابا هادي واش ما كاينش اون ميثود باش نعرف انا لو سيني بلا ما نحسب، بلا ما ندخل في هاد الحسابات هاد لي كالكول؟ انا لقيت بان لو سيني ديال النيميراتور سي موان، ولكن كاينه اون ميثود. غادي نجيو نحسبوا العدد ديال لي سيني موان. شحال عندي د لي موان هنا؟ 1 2 3. اذا الا كان لو سيني موان العدد لي سيني موان فردي امبير، فلو نيميراتور موان. وإلا كان عندنا لو نومبر ديال لي سيني موان بير يعني زوجي، تنكون كانوا عندنا هنا 4، غتكون عندنا النتيجة بوزيتيف. إذا هنايا شنو غنقولو؟ بيسك on a 3 signes moins, donc résultat moins. في النيميراتور، في الدينوميناتور، دونك السؤال على الدينوميناتور. دونك شنو هو لو سيني نتاعو؟ غادي نجيو نحسبو شحال عندنا د لي سيني موان. عندنا 1 2 3، اذا فردي. اذا بويسك اون ا 3 سيني موان في لو دينوميناتور، اذا الريزولتا سيني موان. كانوا 10 بلس، كانوا 11، الريزولتا موان. دونك دابا هنا هكذا اون فاسيليتي لا تاش. دابا اون ديدويغ لو سيني دو ا. دابا عندنا لو سيني ديال البسط شنو هو؟ موان. ولو سيني ديال المقام موان. اذا شنو قلنا قبيله؟ الا كان عندنا البسط والمقام دو سيني موان، الريزولتا كتكون بلس، وبالتالي لو سيني ديال العدد ككل سي ان سيني بلس. دابا لا كيسيون الاخرى كالكولي ا. دابا باش نكالكولي ا كيسك جو في فير؟ غادي نحذف لي بارونتيز وغادي نحيد لي سيني وغادي نضرب فقط الاعداد. نضرب 7 فوا 4 فوا 5 فوا 3 على 2 فوا 5 فوا 6 فوا 1. علاش؟ لان الريزولتا ديال لو سيني، لان شنو اللي كان مديرونجيني انا هنايا؟ سي لو سيني. اذا هاد الحصه هادي سي لو سيني كومون اننا كيفاش نتعاملوا مع لو سيني، سورتو لو سيني موان. دونك دابا حنا لقينا لو سيني صايي، ولو سيني بلس كما كنقولوا دائما اون فا لو سوبريمي. بقى ليا ندير عمليه الضرب. عمليه الضرب راه حنا كنعرفوها، ديجا درناها في الابتدائي. دونك دابا الا ضربنا، الا جينا هنا 2 في 6 كتمشي مع 3 في 4، هادي كتعطي 12 وهادي كتعطي 12، 5 كتمشي مع 5، تبقى ليا 7 سور 1. 7 سور 1 تيكال 7. اذا لاحظتوا العمليه ساهله د الحساب، ولكن لو بروبليم سي لو سيني. دونك هنا غادي نزيدكم واحد لا ديرنيير باش نزيدو نفهمو اكثر. مثلا عندي ناقص 2 مضروبه في ناقص 3 مضروبه في ناقص 5 مضروبه في 1 مضروبه في ناقص 3
مضروبة في ناقص 7 مضروبة في ناقص 6. مثلا بغيت نحسب هادي، فهادي دابا ما خصهاش تخلعني. علاش؟ لان وليت كنعرف نتعامل مع لي سيني في لا ملتيبليكاسيون. شنو غادي نجي ندير؟ غادي نجي نحسب شحال عندي ديال لي سيني. موان 1 2 3 4 5 6. اذا بما ان العدد ديال لي سيني موان زوجي، اذا النتيجه غتكون بوزيتيف. اذا شنو بقى ليا؟ نضرب 2 في 3 في 5 في 1 في 3 في 7 في 9 ونحط النتيجه هنا وسهل الماتش. دونك هذا هو l'objectif من هاد لا سيونس. Donc on va voir des exercices d'application les prochaines fois. Voilà, je vous remercie.